السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل ما أفضل ما أكثر ما يدخل الجنة قال التقوى وحسن الخلق أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام زمهزوري بدمت جامعان ترحم يا نبي الله ترحم زمهزوري بدمت جامعان ترحم يا نبي الله ترحم ناس آخر رحمة للعالمين زمهر ما جرادا في النشيد رہے میرے مسکن حوالی کعبہ بنے میرے مذہبن دیار مدینہ نگاہ مومن سے تو بدل جاتی ہے تقدیر یہ بندے کی قوت نہیں ہے قدرت کا اشارہ اے مرد خلت ترک معاصی کی ضرورت از صحبت صالح کی سوا کوئی نہیں چاہا استور نانا اجهز رسول نانا میزد همچور بابوکول دینی الاسلام دین موقف خرج كفرانا وعفوا عنده مقتدايا
نبي وصحبه نجوم الهدايا في زمانه آتنا في دار دنيانا حسنا آتنا في دار عقبانا حسن يا غياث المستغيثين هدنا نطقنا بعلوم والغنى हर दरी दे देखो तो तैयार है जो ना मांगे उससे तू बेजार है।